يا الله، السلام عليكم شباب. سنجاب أليف جدا جدا جدا. شباب البيع لعدم التفرغ، بيع لعدم التفرغ. سعره هو وقفصه ب60,000، بس القفص مالته مشتري ب15 شباب. وحيوان كلش نظيف، بس اريد ابيعه لانه مقصر وياه شباب، حيوان مقصر وياه، وبنفس الوقت انا احبه ما اريد اقصر وياه، فابيعه افضل يروح لشخص ثاني افضل. حيوان كلش اليف، سعره 60,000 هو القفص، مكان بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخليكم اياه بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي روابط مال قنواتي الاولى والثانية مال البيع والشراء والثانية. وهذا الحيوان قدامكم، شوفوا الالافة شباب، هاي الافة الحيوان. اضافة الى قلت لكم، اضافة الى شو اسمه الرقم مالتي، الروابط مال القنوات البقية اللي يحب يشترك بيهن نتشرف بيه، مال شرح عن الحيوانات ومال البيع والشراء. هسه راح اشوفكم الافته شباب منه من ايدي الافته، لانه الحيوان يطلع برا ويحب النهار كله يحب يطلع، بس انا وقت ما عندي. شوفوا شباب، تعال أليف جدا ولعوب، ويحب يطلع، ويحب إذا عندك حيوان ثاني بزونة أو هاي يحب يلعب وياها. حيوان كلش حلو. هو قفصه ب60 شباب بدون عملة، لأنه مو سعره، بس هو يسوى له 75. وهذا قفص مالته نظيف وكبير.